اللهم اجعله صبا نافعا. مش عارفه الحديد ده اللي باين، هو الحديد اللي فوق ده هو اللي عامل الصوت مش خفيف. فين ده حته الوليه من خدها كده. النور والسعادة على السكر الزيادة. حذروا فزروا هنعمل ايه؟ هننزل شوية من الزيت وبعدين مكعب زبدة. هنشوح اول حاجة البصل بالطريقة دي كده، وبرده فصين الثوم زي البصل كده، وبعدين طماطمية واحدة مكعبات، وبعد كده العدس مغسول. دي مفاجأتنا النهارده. شوفي بقى كده لما تفاجئي جوزك وتخرعيه بطبق العدس ده، واو. الدنيا لما مطرت بقى ونزلت التلج كده، انا منزلاه في اول الفيديو، حاجه من الاتنين، يا اما عدس يا اما عدس. اتشوح كله مع بعضه بقى ولا الريحه واو. هننزل بالميه السخنه وجزرايه. دي لحمه الناس الغلابه والله. اجمل اكل في السقعه وفي البرد بجد والله بامانه. واجمل حاجه بقى لما تكون الدنيا بتمطر كده وانت بتنزلي بقى بطبق شوربه العدس او بالفته. وصلنا للشكل النهائي اهو، مش النهائي قوي، قبل النهائي بشويه. هنعمله بقى في الخلاط اهو. هو كده استوى، ما بقاش فيه حبايه، اتهرس اهو. اول ما يغلي العدس هنحط الشعريه محمرينها مجهزاها اهو. شويه شعريه متجهزين كده كده، بتفتح لما بتغلي مع العدس. شويه كمون، فلفل اسمر، مرقه دجاج، وبنظبط الملح. هنحمص العيش، حته زبده. بعد ما غلى معانا هننزل بالشعريه على طول. اكله جميله ومغذيه في عز البرد. اوعوا تنسوا اللايك والشير والاشتراك في القناه. اشوفكم بكل خير يا رب. باي باي.